عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ اهلا ومرحبا بكم في قناة اسرار شيري. آه وانا كده ان شاء الله ابتديت اعمل حملة النظافة بتاعة العيد ان شاء الله، فقلت اشارككم معايا افكاري وانتوا برضو تشاركوني افكاركم وان شاء الله نفيد بعض. المهم يعني ان شاء الله في شوية حاجات لازم نعرفها قبل ما نبتدي التنظيف. انا طبعا عشان بجهز لتنظيف العيد، الشقة طبعا اتنضفت كويس جدا. اول رمضان، في دخول رمضان الشقة كلها اتنضفت كويس جدا، ولكن انا في دخول العيد برضو لازم انضف الشقة تاني، بس يعني اكثر نظافة من اي مرة تانية. خلاص، ده السجاد بتاعي شلته كله، غسلته خليته زي الفل وحطيته هنا. هو صراحة كان انا لفيته كده وحطيته في مكان تاني واقف، بس عشان قلت هبتدي نظافة بقى ان شاء الله، فمش هفضل رايحة جاية واشيل كل شوية كل كمية السجاد دي واروح واجي بيها. نفضت كنبة الانتريه وحطيت عليها السجاد بحيث مش هحركهم، هي دي بس اللي هيبقى عليها السجاد وخلاص. تمام، وما اخلص واشيل السجاد كله برضو هنضف تاني الكنبة. تمام كده. فبصوا الشقة بتبقى عاملة زي يعني حاجة فظيعة يعني قبل التنظيف العميق اللي ان شاء الله بإذن الله هنعمله مع بعض. انتظروني وادعولي كده، وعايزة تشجيع وعايزة دعم قوي علشان نبدأ مع بعض في ترويق المنزل بتاعنا ان شاء الله. طب في شوية حاجات مهمة قوي بقى عايزة اقولها لك قبل ما نبتدي ننظف، بحيث ان احنا ننظم وقتنا وننظم الشغل بتاعنا ونبقى عارفين كده زي ما بيقولوا راسنا من رجلينا، وعارفين احنا بنعمل ايه وازاي وليه وكل حاجة. خلاص ان شاء الله انتظروني، دلوقتي هنشوف مع بعض ايه اللي المفروض الخطوات اللي المفروض نقوم بيها قبل تنظيف المنزل بتاعنا في العيد او موسم او اي وقت تاني يعني. اولا كده بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. نسمي الله ونبتدي ونشوف ايه اللي المفروض نعمله قبل ما نيجي نشيل اي حاجة في المنزل بتاعنا او ننظف اي حاجة. انا قلت لكم قبل كده شقتي انا منظفاها في دخول رمضان ومخليها زي الفل يعني. طب ايه اللي وصل الحالة لكده؟ اللي وصل الحالة لكده اللي انا ابتديت اعمل استعدادات للتنظيفة العميقة اللي هي بتبقى قبل العيد. خلاص، طيب ايه اللي المفروض اعمله؟ اجيب كده زي ما انتوا شايفين ورقة وقلم، معايا اجنتا ايا كان هتكتبي فيها. خلاص، بس حاجة تكون تحت ايدك ما تضيعش منك. تمام. ابتدي اول حاجة هشوف انا عايزة اعمل ايه، انظم الحركة بتاعتي اللي انا هعملها. يعني مثلا ما بقاش انا مثلا بغسل واجري اغسل سجادة واجري اغسل ستارة واجري انظف انتيكات او تحف او اغسل انتريه، هتشتت وهتعب وهحس بحالة من الاكتئاب كده ومانيش عاملة حاجة بقى خلاص، ومش هعمل حاجة وهقعد بقى انا تعبانة وزهقت. لا، مش عايزين نوصل للحالة ديت. ان شاء الله بإذن الله حاجة بسيطة كده نعملها بس تنظم تفكيرنا وتنظم حركتنا في البيت. ازاي؟ اول حاجة انا مثلا هنا، مثلا يعني دي الحجرة ديت ريسبشن هنا دوت بتاع الصالون والانتريه. خلاص، انت ايا كان بقى صالون لوحده انتريه لوحده، بس انا عشان انا عندي صالون وانتريه مع بعض في مكان واحد فكاتبه ايه اللي المفروض هعمله. خلاص، اول حاجه هنضف السقف، اكتب تنظيف السقف. خلاص، تنظيف الحوائط، تنظيف الشبابيك، تنظيف الانتريه والصالون، تنظيف الستائر والبرائع. طب حلو كده، مفهوم وسهل جدا. بس في حاجات تانية اهم من ده كله. ايه هي؟ زي تنظيف الستاير والبرائع. ما جيش وانا بمسح وانا بنظف انا لسه بقى هشيل الستاير والبرائع وبعدين هروح اغسلها وبعدين هرجع تاني واحطها وانا مسحه ومنظفه. لا، هتفضلي ترجعي للمكان كذا مره، هتزهقي وتحسي بملل فظيع. لا، احنا مش عايزين كده. انا دلوقتي اللي مدربك بقى عندي الموضوع هنا وريسبشن، اللي انا بصوا شلت الستاير. خلاص، شلت الستاير غسلتها. هشيل ان شاء الله النهارده الجوانب دي وهتتغسل. البرقع هيتغسل مع تنظيف الريسبشن. تمام؟ فهمتي انا عايزه اوصل لك ايه؟ اللي مثلا انا هنضف النهارده الريسبشن، مش لسه هغسل المفارش، مش لسه هغسل الستاره، مش لسه هغسل، لسه هبتدي هغسل السجادة. لا، ما ينفعش. انا غسلت سجادتي
وغسلت الستارة بتاعتي وغسلت البرقع وغسلت كل حاجة والمفارش بتاعت الترابيزات كمان. يبقى ايه اللي ناقص؟ اللي ناقص اللي انا بقى انضف السقف وانضف الحوائط وانضف كل حاجة. حاجتي التانية انا غسلاها وشايلاها. بعد ما انضف بقى الاساسيات، الحوائط والارض والشبابيك والموبيليا وكل الكلام ده، خلاص خلصت كده الأوضة بتاعتي. أجيب بقى الحاجات اللي أنا غسلتها وحضرتها وكويتها، أبتدي أعلق بقى، أعلق الستارة، أحط المفرش، أحط السجادة بتاعتي. ده بيسهل عليا كتير جدا يا بنات، والله بجد يعني عن صدق وتجربة يعني. ده بيسهل عليا حاجات كتير قوي، بيسهل عليا تعب كتير وطاقة أنا هبذلها، طاقة كتير جدا هبذلها في وقت طويل، واحس ان انا ماشية ببطء جدا في تنظيف البيت بتاعي. لا، زي مثلا انا هدخل مثلا على المطبخ، اكون انا حاليا قبل ما ابتدي واعمل الجدول ده وابتدي في الاساسيات، اكون انا نظفت ظرف المطبخ، غيرت المفارش بتاعه ظرف المطبخ، هشوف ايه التغييرات اللي انا هعملها، كل الكلام ده، بحيث انا داخله المطبخ مش عشان اغسل تلاجة ولا ديب فريزر ولا اغسل ظرفة مطبخ من جوه ولا كلام من ده ولا بوتاجاز، لا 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 خالص. انا داخله انضف السقف واغسل الحوائط السيراميك بتاع الحيطان، سواء سيراميك او حيطه ايا كان، اغسله كويس وانضفه واخليه زي الفل، وحاجتي الداخليه نظيفه من الاساس. يعني دلوقتي عايزاكوا حتى لو مش هتبتدوا في نظافه، في ناس كتير بتحب ما تفرش دلوقتي وتبقى بهجه قبل العيد بيومين 3 تبتدي تفرش وتحضر. اوكي، لو انت عايزه تعملي كده اوكي براحتك. انا بالنسبه لي ده احسن وقت اللي انا هعمل فيه دلوقتي، لاني عقبال بخلص اساسا قبل العيد بيومين 3 ممكن اكون يعني يا دوبك لسه مخلصه يعني. ليه؟ لان ده اسمه تنظيف من الاعماق، فاهماني؟ مش تنظيف عادي اللي انا همسح شقتي واروقها وانضف الموبيليا وخلاص وشكرا وزعف، لا، ده تنظيف من الاعماق. يعني كل مكان في المنزل لازم يتنظف، سواء كل مكان بقى، مش هقولكوا سواء كل جحر في المنزل لازم يتنظف. تمام كده حبايب قلبي؟ ده مثلا انا بكلمكم في الريسبشن. اجي لحجرة الاطفال، انا هنا عشان عندي حجرتين اطفال، فهو نفس الكلام هيتعمل في حجرة البنات او حجرة الصبيان. هعمل ايه في حجرة الاطفال؟ برضو تنظيف السقف، تنظيف الشبابيك، تنظيف الحوائط، تنظيف النجفة، تنظيف السراير كويس جدا، واشيلها من مكانها وامسح تحتيها وافوق الدنيا كده، بمعنى اصح افوق شقتي كده، انفضها وافوقها. بصوا، هو الموضوع ده انا مش حكايه عيد، يعني هو مش في العيد بس انا بعمل الكلام ده، لا خالص نهائي. انا صراحه الشقه بتاعتي جحر جحر والكلام ده وسنتي سنتي ومتر متر بتنضف فيها مرتين في السنه. مرتين في السنه، مفيش درج يعني. كل الادراج انا حاليا فتحت كل ادراج الشقه، سواء حجره نومي، سواء اللي هي الدولسرار اللي هو بتاع السفرة، أدراج السفرة، أدراج النيش، أدراج حجرة الأولاد، كل درج في المنزل، حتى أدراج المطبخ وظرف كل الحاجات دي أنا فتحتها ونظفتها ولمعتها وابتديت أرصص حاجتي فيها. خلاص؟ يعني قصدي اللي لازما تعملي حاجات قبل ما تمسحي وتكنسي وتزعفي وتغسلي الحيطان وكل الكلام ده، لازم الحاجات دي تعمليها، اللي هي ايه الحاجات اللي تقدري تشيليها وتنضفيها، الدواخل بمعنى اصح. خلاص، الخوارج سهلة، الدواخل هي اللي بتاخد وقت مننا وتبقى صعبة، يمكن هو ده اللي بيطول علينا الموضوع. تمام، انا مقسماهم هنا، دي حجرة السفرة. حجرة السفرة طبعا بفتح برضو زي ما قلت لكم، محضره انا الدراج والحاجات دي وكل حاجه داخليه بعملها انا دلوقتي قبل ما امسح وانضف. ببتدي امسح وانضف وانا عارفه ومتاكده ان مفيش مكان ما تنضفش او ما تمسحش او تشال منه التراب او كلام من ده يعني. خلاص، دي حاجه مهمه قوي حبيت اعرفها لكم، لاني صدقوني الحاجات دي بتوفر علينا جهد، بتوفر مننا يعني، بتخليناش نتعب كتير، ما بتخليناش يحصل لنا حالة اكتئاب، ما بتخليناش مش يعني تحس كده الواحدة في دوامة، مش راحة من هنا وجاية من هنا وجري يمين وشمال، وبيبقى طبعا الأولاد مظلومين معاكي وزوجك والكلام من ده.
لا احنا عايزين الحاجات بسيطة. ممكن تكون مكركبة شوية لان انا بنضف حاجة حاجة. خلاص. وقبل كده انا لسه منزله لكم فيديوهات اما غسلت الستاير ووريتكم طبقتها، كنت لميت كل الستاير وعملتها. والسواء بقى التحف الكريستاليه اللي اسمها التانية الفضي، الكلام ده كله. في حاجات طبعا لسه ما عملتهاش، يعني في حاجات انا لسه ما عملتهاش، وان شاء الله باذن الله هنعملها مع بعض باذن الله. بس عايزاكم تدعموني وتدوني طاقه ايجابيه كده، وتشجعوني ونشجع مع بعض ونعمل شقتنا ان شاء الله مع بعض بالتفصيل كده. ومش عايزاكوا تبقوا كسلة بقى، قوموا كده. انا عارفة طبعا الموضوع هيبقى تعب في رمضان، خلاص انا عارفة حاجة زي كده. بس هنعمل ايه؟ هتشتغلي بعد الفطار على طول، يعني هتفطري يا دوبك تتفرجي على رامز، وبعدين تقومي ايه بقى، تقومي ماسكه وشايفه اللي وراكي، تفتحي الاجنده بتاعتك، تنسي بقى كل حاجه وتبتدي تشوفي انت هتعملي ايه. طيب قبل ما نعمل الحاجات دي برضو نيجي كده بورقه وقلم ونكتب. هغسل المفارش، الم كل مفارش الشقه غسيل. خلاص. السجاد لو لسه ما غسلتوش غسيل واغسل. ستاير خلاص اغسل. كل الكلام ده تعمليه في ورقه كده لوحدك، وتشوفي ايه الحاجات الداخليات اللي لازم تتعمل قبل الخوارج. ايه هي الخارجيات؟ احنا قلنا اللي هي السقف والحيطان والشبابيك والارض وكل الكلام ده. انما الدواخل الحاجات اللي هتوفر لي وقت كتير لو انا عملتها وركنتها على جنب عقبال ما اخلص. هو ده اللي انا كنت عايزه اقوله لكم. يا رب تكونوا استفدتوا. واللي لسه ما اشتركش في القناه بتمنى تشتركوا في القناه. شكرا. كنتم مع قناة أسرار شيري، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.